حدا يقول لي شو نتيجة الحكي يلي حكيته؟ 2-0 انسة. ايه انسة، 3 حمر. طلاب اخر مقعد، ليش ما عم تشاركوا؟ انسة والله عم نشارك، بس النت كثير بطيء بالمدرسة. ايه والله انسة محظورين. درسنا اليوم بعنوان القيمة المطلقة. لا انسة رجعوا لبعض، الله يستر عليها، وان شاء الله يعني كمان هدول كانوا متطلقين. ايه حتى الضمير المتصل متصل. إيه ردوا عليه. يا طلاب، ليش المدرسة بتعلم؟ انسة مشان نطلع جيل ذكي. برافو عليك. انسة يمكن ما مع وحدات. كنت عبيت لها رصيد انا وجاي. طلعت فلسفة على اللوح. بدي تقولوا لي مين فتح القسطنطينية؟ محمد الفاتح انسة، مبين يعني. فاتح ولا غامق؟ اي انسة والله مو نحن، شوفي الشعبة الثانية مثلا، نحن ما حلوة حلوة، اضحكي علي. فلهيك يا حلوين الاكل بالليل مضر للمعدة. انسة طيب المعدة شو عرفها انه الدنيا ليل؟ بتكون معايرة المنبه. انسة بتكون نايمة يعني مثلا ولا شو السالفة؟ انسة ممكن سؤال؟ تفضل. هلا ممكن الواحد يتعاقب على شيء هو ما سواه؟ طبعا لا. ايه انا ما كتبت الوظيفة. وليش ما كتبت الوظيفة؟ جدي متوفي صار 3 مرات. الله يرحمه. على التوالي يعني. 3 مرات. شو 3 مرات؟ الله يرحمه 3 مرات. تعيش مرتين. ايوه. اليوم رح أعلمكم مصطلح جديد بالإنجليزي، تلميذات، يعني قل لي ذلك. انسة تلميذات ولا تلاميذ؟ انسة بنات ولا شباب؟ كتير شاطر ما شاء الله. من أين نحصل على الشاي الأخضر؟ من الأرض أنسة. مو من السوبر ماركت. امبارح اشتريت من السوبر ماركت. ايه انسة، في ليبتون، في كرزة، في الفجلة، حتى بيساعد على انه الواحد انسة كأنك ينحف. بتجيبي شاي فرط. ما بدي اشوف حدا عم يحكي. اسفت لي وشك لهنيك. ايه غمض عيونك. ليش انت هيك عم تتزوير؟ ممكن ما تحكي مع رفيقك؟ انسة عم بسأله شغلة. لا تسأله، تعال اسألني إلي. دخيله اللي بغار. هل تعرف نيوتن؟ لا والله يا استاذ. لو منتبه على دروسك كنت عرفته. استاذ انت بتعرف حسام؟ لا. لو كنت منتبه على بنتك كنت عرفته. Guess who's back? لا تضحك انت. انسة انا بحبك، تتزوجيني؟ بس أنا ما بحب الأولاد. مين قال لك بدي اجيب اولاد؟ يا اخي لا تضحك، لا تضحك انت، هلا بكره بتجيب علامة تامة. شو اسمك يا ابني؟ ياسين انسة. طيب معناها بكره بتجي حافظ سورة ياسين. وانت شو اسمك؟ ايه كوثر. هيك بنكون خلصنا درس الطاقة وتوليد الكهرباء. انسة بالله توليد الطاقة طبيعي ولا قيصرية؟ إيه، انسة بتعرف ليش تدفع عنا الكهرباء؟ لانه سباعي. نسيت هدول انسة. أي فصل يتساقط المطر؟ انسة في الفصل الذي لا يوجد فيه سقف. أنا قصدي في أي موسم؟ انسة والله مو متذكر، يا الثاني يا الثالث، بس بالحلقات الأخيرة. مرحبا يا طلاب، أنا الآنسة نهلة. نهلة وسهلة فيكي انسة. نهلة ولا دبور؟ انسة بكرة نهلة. يا طلاب، شو هي أسرع طريقة نجيب مصاري من دون ما نشتغل؟ انسة تروحي على أوروبا وتشتغلي بالأسود. لك لا لا، في طريقة أسهل، تحط like على قناة فافا نابولي. ايه انسة بتلاقي 500 تحت شو اسمه، جربوها اصدقائي، تحطوا like على هذا الفيديو، بس تروحوا تناموا مو دغري، بدها شوية وقت على ما قبل ما يتحمص. تتخمر. ايه صح صح، ترفع مخدتك تلاقي تحتها بالدولار 720 في سنتات، هدول السنتات يعني اعطيهم لاخوك، بس مضمونة هي صح يا شباب؟ صح صح. لعنك شو nerd، مزبوط ولا لا؟ مرحبا طلاب، انا استاذكم الجديد طارق. اهلا وسهلا استاذ. قد ايه صار لك طارق؟ والله ما سمعناك استاذ، لا وقفت كثير هني. استاذ مشان ثاني مرة رن الجرس مشان نيجي نفتح. ايه مثلا يعني اطلع لبرا انت. هو اللي حكى. اطلع لبرا. يلا بشوف. استاذ طارق تعال عندي هوش تعال. رجل لديه قصور في الغدة الدرقية. نيالو يا زلمة، انا قاعد بالاجار انسة، اقسم بالله عايش بالنعيم. اول شيء هو قاعد بملك يعني. عم قال ايه انت شلون قاعد؟ انا والله ما والله قاعد غرفتين وصالون انا. انا واقف يعني ما ايه والله. وبتدفع مصاري ولا شلون؟ كم اصبع بايد الانسان؟ 6 انسة. شو انسة 17، 5 سهلة. انتوا اللي ورا كلكم راسبين، الجواب 6. عم تاخذ درس خصوصي انا عارف. مين فيه يعدل الشرح؟ انسه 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 انسه. تفضل. ممكن اروح على التواليت؟ خرب بيتك، فكرتك بدك تشارك. اعوذ بالله. أي قناة تصل بين البحر الأبيض المتوسط والمحيط الأطلسي؟ قناة السويس أنسة. لا انسى، قناة فافا نابولي. شو؟ فافا شو؟ انسى الحوار. okay، حطوا لي كلمة كان وكانت في جملة مفيدة. أنسة. انسى هي كانت تكرهه لما هو كان يحبها. وهلا أنا رح روح لعند المدير وأنت رح تصير في خبر كان. ايه انسى، خبر كان ولا مبتدأ كان؟ شو بقى قعدت تعربها؟ العمى. من سوف يعطيني مثال عن القافية الشعرية؟ يا طائر الباني قد هيجت أحساني. لا لا تقول له البان واجبان مدري شو. قد هيج. يسلم لي الاحمر يا ملاكي. انت جاجي انا كاكي. اذا انت دجاجه انا كنتاكي. كاكي كاكي. كاكي. صرف الفعل الآتي. انسى والله ما معنا فراطة، والله ما معنا. انسى اعمل لك قبل ما نصرف الدولار طالع، تعرف تقولي لي ليش هيك عم بتعرفي انت كل شيء طالع. والله ما معي غير ليرة. لحظة شوي، اذا انا بحط شوي انسى تقريبا عم اشقد بدك اياها. الطائر الحر يلد أم يبيض؟ انسى هو حر يلد او يبيض على كيف. اي والله انسى يعني معلش نحن ندخل. انسى شوفي اذا كان مثل محولة الكهرباء فهو سبيعي. مين بيعطيني جملة بالإنجليزي على كلمة webcam؟ انا؟ ايه انسى، وبكام كيلو البطاطا اليوم؟ يا طلاب خلص الدرس، ضل 5 دقايق للفرصة. أنسة أعطينا مثال تاني. عن جد ما استوعبنا. تضرب منك إلو، عم تقول لك خلصت الحصة. خالص حبيبي، شو بعد بدك؟ مو اخذ الدرس 3 مرات بالصيفية ودورة بعد المدرسة، شو بدك استاذ فينا؟ خصوصي بالبيت. شو بدك فينا انت؟ شو هالمخرس قعدوا تبعكم؟ فتحوا. قاعدين اخر مقعد عم نستوعب. نحن بدنا ننجح نحن. يلا لكن خلينا نعمل مراجعة للدرس. نيرد. تركنا منه. عيدينا انسة. شو حل معادلة n زائد m؟ ايه انسة، love you forever، love للابد. love شو كانت يعني؟ love love شو يعني؟ love صابونة. لماذا يدق القلب؟ حتى يضخ الدم انسة. انسة لانه المعدة عم ترقص. اضحكي يا سفلة. شو بك؟ شو بكم؟ شو بك؟ ما دخل. اخي دراسة دراسة، فهمنا ما راح اخذ لك مكانك بالجامعة. لا تمد إيدك. روح روح يلا. لا تمد ايدك. تم علامتك. مشكلة للانسة. مشاني اتركوا خلص. انسة شو في انسة؟ اتركوا خلص مشاني. شلون بتجيبوا كنزات زهري؟ sit يعني يجلس بالإنجليزي، حطوا لي إياها بجملة مفيدة. ست الحبايب يا حبيبي. تيري ري يا حاجة نخنت وياه. بدنا ندرس، بدنا نفهم، بدنا ننجح. من روحي. تعال انت تعال شوي، انت شو جبت الهدية لامك هذيك السنة؟ اخي شو ما دخلك انت؟ شو ما جبت شو ما دخلك؟ والله بعدك عم تدرس زيادة. انت حكي ما عم تعرف تحكي، شلون بدك تنجح؟ شو بدي اسالك سؤال شيء، انت هذيك السنة قديش جبت؟ وين؟ بالفحص؟ لا خضرة بالكيلو يعني. شو حمار حمار. لا خلص اتركه اتركه مشاني اتركه. فيني افهم ليش ما حليتوا الوظيفة؟ انسة انا حليته. انا حليته مرتين. والله السكر خالص من عندنا بالبيت. انسة انا عامل diet. على شو عم تضحكوا طلاب؟ ضحكوني معكم. إذا استاذ عم نضحك عليك، انت على شو بدك تضحك؟ علي كمان. والله ارجل استاذ شفته بحياتي. حول حول لعنا معلم. شفت دقنك على المراية قبل ما تجي. ليش عم اسمع صوت؟ انسة هدول من عندهم. انسة لانه عندك اذان خلاص انت. انسة فيك تشوفي اذنك؟ اليوم رح ناخد بيت شعر اسمه حب الوطن. انسة بالله هذا البيت وين عنوانه؟ ايوه انسة انا عم دور على بيت الاجار، شو وضعه هذا؟ لهلا ما كم لقيت بيت غرفة؟ الأجار. لا والله. روح عند الانسة عم تبيع بيوت. ايه اعمل لك، شوف تعال ناخذه، انا بقعد بشطر وانت بشطر. اخي ليش عم تحكي انا وعم بحكي؟ العالم بدهم يفهموا النكتة. ما دخل. ماذا قال يونس قيصر عندما طعنوه في الخنجر؟ انسة لما طعن بالخنجر على ما اظن قال اي اخ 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 هي عم. يلا يا حلوين قولوا لي ما جمع كلمة رغيف. أرغفة أنسة. لا أنسة، إذا شدت حالها شوي بتصير ربطة خبز. أنسة حسب، مثلا إذا ليش كنت عم تطلع فيي؟ والله ما بعرف. لا تضحك على نكتي، أنت شاطر. شو معنات كلمة under؟ يعني تحت أنسة. بعرف. برافو، حط لي إياها بجملة مفيدة. إيه أنسة، under بن شداد. أنسة أندر تايكر. آخر مقعد شو عم تحكوا؟ أنسة عم أسأل سؤال. اسألني إلي. أنسة تروحي بعد الدوام معنا على مدرسة البنات؟ قليل الأدب. أنسة معك حق، أنسة فعلا إنه قليل الأدب، قصده إنه تروحي على مدرسة الشباب بما إنه. امبارحة صار معي كسر برجلي. معافاية أنسة. جيب لك دبدوب أنسة. إيه أنسة وحلي المقامات. ليه ليه هيك عم تعرجي؟ لا لا نظامي كذا، تمثيل تمثيل. أنا شفتك عم تلعبي طابة، أنت أستاذ رياضة. مرحبا يا طلاب، أنا المرشدة النفسية الجديدة. أهلا وسهلا أنسة. أنسة وليش هيك نفسية من بدايتها؟ خذي وعطي معنا يعني شو هاي شو اسمه أنسة، يعني ما كلاتنا بشر. أنسة لا ترد عليهم، هدول كثير زنخين. بدي فك وجهك بالباع. طول بالك. خير؟ بشكيك للأنسة. شطحتني، دمر لي نفسيتي. أنسة تعي، أنسة نفسيتي تأقلمت، شو بيقولوا؟ تأزمت. منيح ما شكاك للبابي. بماذا صور الشاعر البيت السابق؟ أنسة صوره بوحدته بعد فراق حبيبته. لا أنسة صوره ب Galaxy Note. لا أنسة صوره بعد فراق بلده بفلتر الكلب. ممكن تبلع mute؟ كم إصبع بإيد الإنسان؟ 6 لك أنت. حلوة حلوة هيك حلوة. أنا وياك 6 أنسة. 6 5 6 هلا 5 مو؟ okay. عادي عيديها دغري من عندك. okay يا بني. شكرا كثير لمتابعتكم، لهون بتكون خلصت فقرة مقفل لليوم. احبكم كثيرا، انبسطت كثير بهي الحلقة. كان فيها وجوه جديدة. شكرا لنور، لأمجد، لتامر، الباقي بتعرفوهم، بس لا عن جد انبسطت كثير. هلا حتى وديته للجماعة وكثير انبسطت معهم. سؤال فقرة مقفل للحلقة الجاية انه اول شيء انتوا ليش ما عم تجوا على حساب انستغرام؟ بتعرفوا انه اللي عم نصور بالحلقة 5 ساعات؟ بدي الكل بدون استثناء انزلوا على الرابط اللي تحت على اول تعليق، بتلاقوا الرابط، كبسوا عليه، سووا لي follow على انستغرام. okay، سؤال فقرة مقفل للحلقة الجاية انه اذا كنت انت عند حبيبتك بالبيت، فايت متسلل وكبس عليكم الوالد فجأة، شو بدك تبرر موقفك؟ شو بدك تقله؟ شو بدك تقلها؟ شو بدك تهرب؟ شو بدك تتصرف؟ ما بعرف، بدك تدبر حالك بالموقف. اكتبوا لي تعليقات تكون هيك حلوة مهضومة، إذا كان فيها حوار أو هيك شيء بعمل لكم إياها سكتشات. أشوفكم بفقرة مقفل الجاية، أحبكم كثيرا.